خوتي، اليوم لا ما نقول اليوم طفح اليوم نلعبو Free Fire. قلت واحد الحاجه، ما كنتش نزيد نصور videos. ديك جوج videos الاولى كانوا هما اخر جوج videos نشرت. ما فهمتي، انا بغيت نجرب كان فيه المن الصراحه، وشفتهم الصراحة جابوا ما جابوش. يعني نقول لكم واحد جاب 80 مشاهده، واحد 100. غتقولوا عادي، الحقيقة بالنسبة لي ماشي عادي، حيت فهمتوا راه باش اول جوج videos في حياتك في اليوتيوب يجيبوا لك هذا، فهمت؟ يعني تستحق انني نشر فيديو ثالث. المهم دابا كاين واحد السياسه، غنبقى نشر فيديو جاب من الاخر موراه، ما جابش صافي يكون هذاك اخر فيديو. المهم كنتمنى هذا الفيديو يجيب. المهم نطولش لكم بزاف المقدمه، اليوم نكملوا اللي كنعملوا دائما، نقلبوا clash squad. ما عرفتي صراحة ما عندي حتى فكره. Clash squad، نقلب clash squad، clash squad، clash squad، clash squad، ونشوف شنو نقدروا نعدلوا. وما نطولش لكم بزاف المقدمه، ما تنساوش ال like وال subscribe وخلوني شي تعليق مزيون بحالكم. وما نطولش بزاف المقدمه، بداو الفيديو. بسم الله بسم الله بسم الله، بداو الفيديو بداو الفيديو بداو الفيديو. عاود ديك 20 30 FPS. شوفوا شوفوا لا لاك، شوفوا شوفوا شوف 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 واي يسار، قول يبوش باب باب. لا تموتوا، أنا. بان ماشي مشكل. المهم دينا كيلا ديالنا. شوفوا الاصدقاء ديالنا شنو يعدلوا. هذا مشى، شوفوا اخر. يا الداق عند الام 500 وباقي ضده ثلاثة. اخر يتقوى، دابا ما يتقواش معلم. سير الثاني، عمر عمر الدم عمر الدم. سير شو يعتق صاحبو، شو يعتق صاحبو، ما تخليهش يعتق صاحبو. البوت هدايا لا، انا الوحيد اللي قتلت فيهم، zéro معنا خوتي، zéro zéro. ما خصناش خلي لي مثلا اول مرة في حياتنا اول game ديو booyah، عمرها زعما هادي توقع. وهي كنبقاو فيديو كامل الا كنجيبو booyah واحدة، اقسم بالله بسبب PC. اللعب كنفهم اللعب الحمد لله، ال mouvement عندي شوية الحق. المهم البوتات كنطيح غير معاهم الحق، ماشي ضروري ديما كنشوفهم لاعبين واحد كيوز كيبو. يعني المشكل اللي عندي هو PC. شو زعما يرجع يعتقني؟ والله ما يرجع، اجي يعتق شو واحد كامل. شوف دابا فنشني. اوف ها ويلاه صافي سالونا بهاد السرعة. ما يمكنش دابا كل فيديو نبقاو هدايا كنموتو كنموتو كنبقاو كنموتو كنتحاربو حتى كنجيبو booyah واحدة في فيديو كامل، كنجيبو booyah واحدة. اليوم كيبان لي booyah واحدة ما نجيبوهاش. دعمونا دعمونا اخوتي نشريو PC جديد، دعمونا. والصراحة انا حتى لو كان عندي فلوس ما نشريش PC، كاين بزاف اولويات حق. فهمتي، الا جبت فلوس انا من اليوتيوب ما نترددش، حيت ضروري ديك الساعة خصني نشري PC باش المحتوى يرجع احسن. اما اذا بقيت انا بهاد ال qualité هادي شو لا غدارة، شو اسرع round في التاريخ، اسرع round. 4 بيهم زيتين ولا شني؟ لا غا 3 بيهم. شو دابا راه لي SVD، راه لي طواري خوده، راه لي جوج ثلجات. هاد ال round ديالنا جبنا ديك الكله في الاول فرحنا والله. شني هذا؟ وما عتقني ما اوف والله حماطه هادي. اسوأ game لعبتها في حياتي، اقسم بالله اسوأ game لعبتها في حياتي. ود انا نوب شنو يعمل؟ هذا بقى من الاول. كاين منكم اللي يقول لي ماشي كان عندك compte نيمار، هذاك كان غاد صاحبي كنت كنقضي به، حتى ال compte ديالي هذا هو ال compte ديالي الاساسي، كان هبطت لي فيه درجه الفخر، وكنت كنقضي بديك ال compte صاحبي، ماشي صاحبي اللي عندي عمتي. المهم ها ويلي نتحدى واحد منهم ما يكونش مزيت، والمشكل باش تطيح معاهم كدا قويين والله ما تطيح، اقسم بالله ما تطيح. انا نتوما من طايح كيجبروا حنا ها وتت والله. ها هو يعتقو، عندي ما نعمل، اش من ما عندي ما نعمل. بوش جوج ثلجات منين جاو؟ هبط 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 واش يتم والله تتفنش بالله تتفنش. ها قويين اقسم بالله ما ضعاف. جي 18 معلم والله حتى معلم، يا ربي يكون هو مزيت. كنتمنى يكون مزيت، غنتبان ما كاملينش. المهم خصني نستمتع، كلشي مزيت حتى انا نزيد. حتى كينعس مزيانه القضية. الثلجات شوفوا الثلجات هما عطاوني 3 ثلجات غير بالضحك. دابا هو بان تما شي واحد جوج حاجات، يا اما طلعوا من السطح يا اما مشاو. شو هدايا فوق انني نحديهم من الاول. قال لا مشى واحد، فين غيكونوا؟ لما يكون شي واحد هنا في السطح. اخ بغيت شنو نعمل ليه؟ كيش ما جيتش. هانتوما انا اللي هاز الكيبواتشو 1500 damage، اكثر واحد داماجي في ال game كاملة وثلاثة د الكيلات، يمكن نقولوا اكثر واحد عامل كيلات في ال partie دو كامل، خاسرين بجوج. شنو هذا خوتي؟ zéro معانا zéro معانا، يا ربي ما يسبقوناش. شي واحد وصافي بغاش يدير وبان صاحبي كل راجل. بغيتي شي انا نجي عندك. المشكلة كيغدروا بزاف اصاحبي. ما نفنشوش والله، والله حتى تفنش بالله. والله على 4 الكيلات حتى شحال dommage. شو هذا اذا كان مزيت يتم اكبر مكلخ، حتى زيت ال AWM كتخدمش مع ديك ال sniper. سير 4-3 اخرين واقيلا مشاو لجهة عليها، نقفلو من هنا. قول ديك خانة يبان باش نعملو شي تعوض. والله حتى ضبط فوت كبرى يا ربي ما يعتقوش. مشكلة تفوش عليه هاد الموت فو يعتقو فو طارطق الثلجة فرقع فرقع فرقع. غيخرج لي متي اخرى واقيلا، خا يخرج والله ما عرفت من عينيه. ساه ما خلعتو دابا هما جوج بيهم. هباط طلع تحاك تحاك عليهم تحاك. بدل لي UMP 40. شو غنتعاملو مع اي game بحال اللي هو اخر game، نشري اي حاجة ممكن اني نشريها غنشريها. دي اول مرة واقيلا نستعمل هاد الكره في شي فيديو. مزيان سريع. شحال ما خرج من هنايا وشي مع راسي. تفو اقسم بالله الا مشينا صافي. شنو اش باغيين كيموتو بالعاني؟ وقول لهم يعتقوني. شنو اش لاعب مع شنو مكلخ؟ قول لي يعتقني شي واحد. شنو هاد جلسوا تفرجوا فيا خوتي دابا؟ شنو هاد جلسوا تفرجوا فيا؟ اجي اعتق اجي اعتق اصاحبي. هابا والله تغلبنا، خلونا بالعاني والله الا خلونا بالعاني. ما فهمتش انا كيفاش قتلوني بعد. الا قتلوني انا اش يخليهم هما بالعاني؟ ديك الساعة حتى انا يخليوني ولا حاقدين عليا انا شنو اللي لاعب فيهم. هانتوما شوفوا على اداء 6 الكيلات و 2800 damage. تخيل نغلبوا هاد ال game، هذا تكون احسن game في التاريخ. حق ال game الاولى والله الا باش نتعصبت كندم علاش كنبوش عليها. نبقى انا هنايا هبطوا جوج. اوه قول لي جي اعتق ولا صيفط لنا ديك العجب ديك اللي كيعتق. وعتقني اصاحبي انا قدام كنت فيناش غاديك جوج كيلات. ما فهمتش هاد ال game اقسم بالله ما فهمت. واش الصحة خصهم ما خصهمش يغلبوا ولا باغي يخليونا زعما ال round الاخرين؟ انا ما نوض فيناش هاد الجوجه. واو غلبنا والله ما فهمت انا اقسم بالله. انت 8 الكيلات واش باغينا نغلبوا ولا؟ والله ما فهمت اقسم بالله ما فهمت. شوف بما انهم خلونا نموتوا بحال هيدا يعني صح يغلبونا. هانتوما شوفوا بحال هادو هما ال clan كيكونوا معاونين مع بعض عليها. والله ما نبوشي اذا طلعت من تما غنموت عليها. نطلع من هناك. اجري المعلم باش نعدلوا لنا والله الا خلاوني بواحد. والله الا خصني نجمع واحدة. والله الا حماطه اقسم بالله. ما فهمتش علاش هدايا مشى شعلنا الاغاني او الاغاني حرام. فهو دابا ديك اللاعب معانا ماشي مزيد وصافي بيترون سنايبوش. دابا هو كيشوفنا حنا فاين او قتل واحد. والله حتى عيقوا بالله والله حتى عيقوا بزاف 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 بزاف. دابا عدلوا ديك الزيت حلوة فهمتي الامبوت كدا. هادو مخدمين كلشي. دابا شنو غنشري دابا؟ والله الا مخدمين كلشي اي حاجة كتجي دابا في الزيت. كاين بزاف خيارات بقاو كيت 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 اي حاجة طلعت لهم كيسكيو فيها. اسوء نظام حماية نظام غش صارخ هو تقارين. والله ما نخرج انا نتوما اللي بان. هذا عندي 100% غاشير غاشي فين ما جات. هانتوما شوفوا حتى واحد ما انتوما باش تشوفوا هذا ماشي غير ماشي زيت بيترول النفط. شوف شوف اعلى واحد ندماجي فينا ندماجي 36. هاد ال game هادي انا باغي صحة تشوف هذا الكارين. دابا عتقني اصاحبي عتقني. شو دابا يجيو يقتلوها انت يجيو. تفو دابا ديك الثانية اللي كانت باقا لك راه دابا عتقتيني فيها. هاد ال game هادي خصها توصل لكارين ونقصوا لي 112 خسرة عندنا. دابا الله يرحم باباكم شني هذا؟ قولي لي غير شني هذا؟ هانتوما نقاط الحماية كنا كنحميو بها راسنا من المزيتين. نقصونا 112 قال لك خسرة عندنا. اكتشف النظام انه تم التخلص منك بشكل غير طبيعي. هزيمتك هذه المباراة لن تخصم نجمة. وشو دابا شنو يقولوا؟ شنو هاد التناقض هذا؟ والله ما نعرف. نقص لي 112 الحماية قال لك خسرة عمدا. قال لك ما ينقصوا لي شي تجبروا. بلاتي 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 شنو هذا؟ نظرا لان درجه فخرك اقل من 90 فيمكنك الان لعب clash squad مصنف فردي، يرجى تحديد وضع اخر. والله على هاد اللقطة خصكم تصيفطوها ل Garena دابا دابا دابا، خصكم تصيفطوها ل Garena. الفيديو صيفطوه لاي واحد كتعرفوه، اي فيديو like بعدا، ضروري ما like ضروري. انا ما نزيدش نلعب صافي، فيديو تقاد واخا يجي فيه 5 دقائق. هاد الفيديو هذا خصو يوصل لكلشي، اقسم بالله خصو يوصل لكلشي. دابا حرفتي ندخل نلعب ديك واحد. A few moments later. ادخل ديك واحد، قول ليش ناقصوا لي درجه الفخر دابا؟ كيفاش خسر عاملين؟ كيفاش خسر عاملين؟ زعما ما دماجيت والو، اي واحد ما كيدماجيش. شو دابا حملوني مسؤوليه، انا خسرنا، انا اللي انا السبب. ماشي اي واحد لاعب مزيان كي يحملوه المسؤوليه. والله الا عصبوني كذوب الله حرام. شنو في غدي يدير في الخانة هدايا؟ شو ال lag؟ شو ال lag؟ ما حيتين ال lag، ما حيتين مزيتي، ما حيتين Garena، ما حيتين ping، ما حيتين. شوفوا شوفوا، لعب 60 FPS في ال table واحد. اوف، شنو هذا؟ شنو هذا؟ انا خرجت ب zéro damage. نشوفو، الحمد لله غير قادر يلعب داك squad trois، squad مصنف. يمكن لي ولا يمكن لي. شوف كنطيح غير مع البوتات، شوف من الاسماء ديالهم اصلا. المهم حنا ما نحكموش عليهم، لا تحكم على الكيد سالمينا. شنو تقولوا؟ شنو كيضرب مورا الحائط؟ مزيان مزيان، squad مزيون. سير اصاحبي، الله خلينا واحد. ها هي squad مزيونه. وصاحبي اش كتعمل؟ خصو يغدر زعما هما. ويلي لوك في 2026 ما فهمتش ديك القنبلة شنو بغا يعمل بيها. هو يبين والله حتى نعاونوهم ثلاثة بيهم هنايا. خصني نفنش بالحق. خباط طلع طلع، خصني نضحك الحق ما فيا والله حتى نضحك. هاد السلاح هذا والله الا امجنن سلاح، وصعيب تضرب به الحمار بالحق في نفس الوقت سلاح قوي. باط باط هاني ماشي مشكل. يا ربي ما عدلنا شي ريمونتادا. نتوما شحال مداماجين والله الا يعدلوا لنا ريمونتادا. طلع رجعوا لي السلاح ديالي. يا ربي نديو بويا، الا ديت بويا صافي ال game من الاخر. ديك الساعة تسمى game كامل ما طلعت حتى نجمه. الفيديو كل ما كيجي طويل كل ما كنتعذب في المونتاج، خصنيش نبقى واقف. ما عرفتش رجعت كنشري غير ال casque والله ما بقيتش كنشري هذاك الجيري. باش كنطيح غير مع المزيتين كيضربوا شي صفر عليا. لقد اشعلت شعلة قوية. لقد اشعلت. شنو زعما ما نقدرش نفنشك؟ هبط level 3. زعما نغلبو، زعما 1v1. والله ما خصني نخسر، اقسم بالله انا بغيت ندي بويا هاد ال game هادي. شحال ضربت وما عاود هاد ال map هادي عاود. خوتي شو هادي ال game الاخريه غلبت ما غلبتش كما ديال ال game الاخريه صافي متعصب. ويا تخو حنايا بقينا. وشني هذا؟ شني كيعصبوني دوما اللي كيلعبوا معايا كيفكروا شي في اخر. والله الا الحق طلع الحمد لله الحمد لله. وبا اخر ما عتقش صاحبو تحسبات لي كيلا. وبا هذا عنده profil فرقه 6. سبحان الله شنو اسمه؟ يوتي ولا ما نعرف هذا. صافي مات. الحمد لله. هي صراحة صرت تحسب حمرا ولا؟ شفتو العياقة. يبغيو يفنشوها ملي يخرجوها نقتلو. طلع طلع حق الله يا easy game. مات. وباربعة 4-0. شحال كاين نكون جبت؟ واخيرا بلاصينهم 4. انت شحال من kill جبت؟ شحال 4. ماشي مشكل.